عليكم حبابي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانين؟ كنتمنى لكم تكونوا بخير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. اليوم ان شاء الله البنات غدا الرحمه، قلت لكم ان شاء الله هذه المرة الجاية غادي نتقدم من عند ايه اللي عنده كلشي. صراحة عجبني ديك المره، قلت ان شاء الله هذا الشهر هذا une fois نبغي نتقدى غنمشي عنده. قال لي متري يلا غير البيم مرجان صداع شويه، سمحوا لي دوك زعما اللي حدانا، ولكن انا قلت ليه لا، بغيت نمشي نتقدم من عندك السيد هذاك اللي عنده، انه عنده كل شيء والاثمنه زوينة و les choix موجودين. ايوا المهم ها انتم معنا ان شاء الله غنشارك معكم تقديه الشهر، فخليكم معايا حبايبي. سهران الليل ولا message جاني، انا célibataire، كل حاجة وعندها ثمنها، وحدي باغي نسالي وحدي. السلام عليكم خويا، وكنخلي هذه هنا نطلع نجيب شي حاجة من فوق، ياك؟ الله يحفظك عشان هانتوما حيد حيد زيد حيد. هانتوما البنات البرودويات كلشي عنده متوفر، و les javel. Les serviettes ديال les couches، تبارك الله كلشي موجود. السلام عليكم حبابي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هاني؟ كنتمنى لكم تكونوا بخير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. اليوم ان شاء الله فيديو جديد كما كتشوفوا، غادي نشارك معكم التقضيه ديال الشهر سبتمبر، الدخول المدرسي. يا سلام، بدينا الثانية الامهات، بدينا نجري عليا نجري لك. المهم ان شاء الله غنشارك معكم هاد التقضيه الاقتصادية. صراحة مشيت لبيم ومنها مشيت لهذاك اللي قلت لكم في الفيديو، في بداية الفيديو اللي حطيته، مشيت لعند ايه. المهم غنشارك معكم كاع هاد المنتوجات الاقتصادية اللي غتفيدكم وتفيد وليداتكم مع هاد الدخول المدرسي، خليكم معايا حتى الاخر. المهم البنات بالنسبة للسلعة هنا كما كتشوفوا، كما قلت لكم راه مختلفة، ما عازلاهاش يعني بيم بوحدو وداك ايه بوحدو، ولكن المهم غنشارك معكم اللي جات في يدي، غنقول لكم انا الثمن ديالها. غنبداو اول حاجة ب les pâtes. ديت البنات هادي زادي، هادي سباكيتي دايرة 5 دراهم، دايرين فيها promotion بيم نهار الثلاث، ياك تعرفوا الثلاث في المواد الاولي كينقصوا فيهم، وملي مشيت للبيم لقيتها مازال باقي ما خديت منهم، يعني هادي 5 دراهم وهادي 5 دراهم وفيهم نص كيلو الوحدة. صراحة زوينة ورقيقه البنات، شوف هانتوما رقيقه. المهم خديت جوج، خديت هادو les pâtes البنات ديال تا هما ديال البيم، فيها هاد اللي كنقولوا حنا بحال الجعبه ما عرفتش كيقولوا ليها، وهادي الروسول خديت هادي ب 4 دراهم و90، وهادي 4 دراهم و90، قولي 5 دراهم 5 دراهم، فيهم 400 غرام الوحدة. خديت هاد النوع هذا البنات، هذا تا هو زدت منه روسول، خديت منه جوج حيت كنحتاجهم بزاف. وخديت هذا المجعبه الصغيرة هذه كتجي في les salades gratin، المهم كتجي زوينة. خديت محيمصه، ضروري محيمصه مع الحليب، وهذه الشعرية ديال الحريره حتى هي ضروري كنحتاج. هادو خديتهم من المحل ديال الايه ديال 5 دراهم. ثاني خديت الفرماج هنا خديتو 12 درهم الواحد فيه 24، خديت جوج منهم يلا كيكفيوني صراحة في الشهر، وبعد ما كنضطر نزيد ضروري على حساب هكا، كتعرفوا الصباح ضروري خاصكم الفطور خاص ال goûter، يعني خديت جوج باكيات هاد المرة. خديت هذا ديال الشكلاط من المحل ديال ايه ديال 13 درهم، ها نتوما سميتو زاهي choco، فيها تقريبا شحال هاد السطيله تكون فيها ما كاتبينش بالضبط، 100 غرام 100 غرام. خديت البنات الفينو هذا خديته ب 10 دراهم ونص من بيم، كيتباع في بيم ديال نور الدار. جوج ديال الفينو كنحتاجهم هكا في الحرشه مسمان ضروري. هنا خديت جوج خمارات حمرين كما العادة، déjà vanille باقا عندي، و déjà خديت المنسم كما شفتوا في فيديوهات ديال الفيسبوك اللي كن partager معكم. راني عندي صفحة ديال الفيسبوك سميتها اكرام سيل officiel، كن partager فيها تقريبا يوميا les stories les vidéos شي حاجة ديال la cuisine. المهم دخلوا عندي مرحبا بكم. خديت هنا هاد الباكيه ديال الطون 6.5. 6 دراهم ونص الوحده، خديت 3. نحاول نزرب باش ما يجيكمش فيديو طويل. هذه الخميره خديتها ب6 ونص، ضروري عجينه ديال الخبز ديال الدار البنات، ضروري تعجنوا يا البنات. ها نتوما 6 ونص باش دايرة كتخدم ليا. هذه وقيلا شي 6 دراهم. maïs خديت وحده، والزبده هنا فاميليا كدير 8 ونص. شو البنات، خديت فاميلات العدس والحمص ولويا. البرد جاي دابا والشتا صبات، يا سلام على سلامتنا. المهم ضروري بالقطاني كما كتعرفوا الحمص كنحتاجو الحريره كنرطبو كنديرو في الفريغو، وكنحتاجو حتى الكسكسو، اللوبيا والعدس ضروري. القطاني جات في الدار ضروري منهم، واخا ما يبغوش ولادكم حاولوا ياكلوهم. صراحة انا ولادي كيطيحوا فيهم عميين، الا درتي لهم العدس داك هو النهار الكبير عندهم. البنات خديت اندومي بز مني لانه طلبني وقال لي عافاك عافاك خذي يا ماما، ما بغيتش نخسر لي خاطر. فهمتي، قلت لي اخر مرة غتبقى تاخذوا، ما ننصحكمش تاخذوا بلادكم اندومي، يعني مرة واحدة ما فيها باس. خديت نيدو، كما كتعرفوني كنحتاج نيدو بزاف في كيكه، في اي حاجة كنحتاجها، يعني بعد ما كيكونش عندي الحليب هذا كينفعني. كناخذ 3 الباكيات. والملحه باكية كدير 5 دراهم، ضروري منها. هذه كنخليها غير les salades لانها رقيقه، وعندي الاخرى ديال طياب. خديت هادو البنات ديال مطيشه الحك كدير 2 دراهم ونص. هاد اولا هانتوما طاحت لي، ها هي اولا، خديت منهم ثلاثه. déjà عندي مطيشه الحك الكبيره. صراحة هاد الصيف هذا نكذبش عليكم ما كنتش كنطيب بزاف بزاف، داكشي علاش بقاو عندي les produits بزاف كاينين. خديت هذا ديال اليدين من بيم داير شي 16 درهم ولا 15، ما عقلتش بالضبط، وهذا داير 5 دراهم. المهم خديتهم بجوج درهم، عندهم 5 دراهم وهذا من عند بيم. خديت صابونه ديال الكف ضروريه، كنحتاجها لوجهي، كنبيع وجهي. هذه فيب كدير شي 13 درهم، قهوة سريعة الذوبان كنحتاجها ضروري. خديت هاد زين هذا كيدير والله ما عقلت شحال تقريبا. هاد معجون الاسنان، واش معجون الاسنان، معجون ديال الماعن، شي 13 درهم كيدير تقريبا. ايوا نكملوا الفيديو البنات. خديت هاد قافله كدير 8 ونص. بديت كناخذ هاد قافله كما قلت لكم بدات لي متبعيني قبل، هذا هو الاتاي اللي كناخذ اختي، رخاص 100 درهم ونص. اتاي اتاي تا هو المذاق ديالو زوين صراحه، وهذا هو الاتاي الاول اللي كنا كنديرو ملي كنا صغار، كنا نتسخرو كنجيبو هاد قافله مع اختي ماشي اتاي. خديت هذا ب8 ونص، هذا المايونيز. قرعه الخل ما عقلتش بشحال الثمن ديالها باش خديتها، واش 5 دراهم وما عرفت شحال. هذه قرعه ديال confiture ضروري كنحتاجها، واخا غادي نصيب ان شاء الله العسل. خديتها ب 8 دراهم او 7 دراهم هذه باش دايره. شنو تاني هنا؟ خديت جوج باكيات ديال السنيده، وحده غنستعملها نخليها الكيك ونخليها للكوزينه، وحده غندير بها العسل. انا ضروري البنات كنحتاج العسل، كتعرفوا دابا مع الوقت الحادة كيبرد، تيبغي يدير بطبوط الخنفره، يعني انا العسل عندي ضروري، كذلك البغرير. المهم خديتها جوج. غنكملوا. خديت هاد كلينكس، خديت هاد كلينكس هذا ديال دلع كيدير 10 ونص. ثاني الزيت البنات، الزيت 2 ايترو و 2 ايترو 40 درهم باش خديتو. مبقيتش اختي كناخد 5 ايترو، كناخد غير ديال 2 ايترو، كنحاول نقتصد في المصروف وصافي. هنا بالنسبة للباكيات ديال السكر كناخد ثلاثه، دايرين شي 6 دراهم، قول 5 دراهم و80 ولا 5 دراهم و90 في بيم. خديت ثلاثه، ثلاثة هما اللي كيكفوني في الشهر. صراحة نقص السكر، الا بنت لكم شوية بديت كنقص في الوزن راه بسبب انني نقص السكر، ما بقيتش كنشرب اتاي حلو بزاف، كنحاول هكا نقص شوية نحافظ على الصحة ديالنا. المهم هنا خديت هادو ديال الدراري هكا سقاطه، جوج ديال الباستات، هادي 5 دراهم، 5 دراهم، وهادي شحال هادي زوينة البنات كاينه في بيم 5 دراهم حتى هي كذلك. خديت عرفنا خديتي، ما كيصدع علينا راسنا، ورينا البرودويات وسكتي بركة من خديت خديت، واخا سمحوا لي. المهم هاد ال produit هذا زوين ديال البيم، معطر ديال الحوايج، خطير البنات صراحه. خذوا الخزامه لا في سانيكروا لا في جافيل لا في اي حاجة باش كناخذ الخزامه. صراحة الخزامه مزيانه للدار، مزيانه بزاف د الحوايج صراحه. قالت لي واحد السيدة كتنصحتني بها، قالت لكم كتستعملوا كتجفوا كديروا اي حاجة استعملوا الخزامه راه مزيانه حتى للدار مزيانه عليها. المهم خديت هذا كيدير 15 درهم، دائما كيسالي كنعاود ناخذ soit الشيبي soit هاد الموف هذا. ايوا خديت هادو ب5 دراهم، هاد الحلفات كنحتاجوهم. هاد produit هذا البنات ديال الصابون ديال الحوايج خديتو ب 40 درهم من بيم. كاين واحد اخر كيدير شي 35، ولكن هذا بزيد عليه انه فيه الريحة وزوين تيخرج الحوايج. غير خذوا هاد الناس 40 درهم باش داير. وخديت ال force déjà كنت خديت 10 كيلو. كما قلت لكم الصيف ما عجنت ما طيبت حتى العجينه، ما كنتش كنعجن بزاف. بقى لي الدقيق تقريبا واحد نص ديال الخنشه ديال 10 كيلو، يعني بقات لي 5 كيلو من القديمة و5 كيلو من هاد الجديدة هادي. المهم يعني عندي دابا 10 كيلو في هاد الشهر هذا، يعني 5 déjà عندي صافي. وجافيل البنات، هاد جافيل صراحة هو اللي كناخذ دائما. المهم اي نوع راه هو نفس l'effet كيكون عندهم. خديتو ب 20 درهم. صراحة انا كنت كنقسمو على جوج، كما قلت لكم كنخرج منه 10 ايترو، ولكن سمعت واحد السيدة نيت في اليوتيوب كنتفرج فيها قالت بانها راه كتخلط كل ايترو مع ايترو، يعني كيعطيها 25 ايترو ديال جافيل. انا غادي نشوف غنجرب هاد الطريقة هذه، لاني انا واخا تنقسمو على جوج تيبقى مجهد يعني حار. المهم باش ما كان ان شاء الله انا غادي نجرب هاد الطريقه، وباش ما كان غنرجع عليكم. المهم اوني البنات ما تنساوش خليو لي like والاشتراك باش يوصلكم ديما الجديد. صراحة مع مده ما حطيتش ما غاديش نبقى نطلع بزاف، خدروا لي les j'aime و les likes باش نطلع باش يشوفوني الناس، ونعاود نرجع نجتهد اكثر باش نحط des vidéos اكثر واكثر. خليتكم على خير، ما تنساوش ديروا abonner و like وديروا واحد التعليق زوين يكون بحالكم. وخليتكم على خير الى فيديو اخر ان شاء الله. السلام عليكم.